أخوتي، إذا تم إعدام إخواننا في فلسطين، نحن أذل أمة عرفتها البشرية، نحن أذل أمة عرفتها البشرية. من الآخر، الأمة العربية هي أذل أمة عرفتها البشرية. من الآخر، ما تسقسيني لا هكا لا هكا، من الآخر. ومن بعد لهذه الدرجة نبقاو نتفرجو، نبقاو هكا ساكتين، normal، ما يهمش يموتوا ما يموتوش ما يهمش. شوفوا الاتحاد الاوروبي واش قال لهم، قال لهم تعدموهم نعطوكم عقوبات صارمه. ياك الاتحاد الاوروبي مسيحيين، ماشي مسلمين، مسيحيين. قال لهم تعدموهم نعطوكم عقوبات صارمه. وهما حنايا كي مصر، كي السعوديه، كي الجزائر، كي المغرب، كي تونس، كي الامارات، كي العراق، حتى واحد فيهم ما نطق. شغل ما يهمش، خلاص، c'est bon، c'est bon، خلاص خلاص. هذه امه اذل امه عرفتها البشريه اذا عدموهم. والله السلام عليكم.